بدأوا يوصلون المتابعين، زي ما تشوفون هذول هم المتابعين، وبكل سهولة وبدون ما تسجل أي حساب. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ عساكم طيبين. معاكم أبو شلو، واليوم رجعت لكم بمقطع جديد. طبعا يا شباب اعتذر عن القطعة اللي صارت تقريبا فوق سنة ونص، اتمنى انكم تعذروني لانه كان عندي ظرف. طبعا كنت خريج ودخلت جامعة فانشغلت شوي، واليوم باذن الله اني راجع، باذن الله اني بنزل لكم طرق بشكل شبه اسبوعي، لاني يمكن انشغل بعض الاحيان وزي كذا، فاتمنى انكم تقدرون ظرفي، وباذن الله اني ما راح اقصر معاكم. طبعا مثل ما قريتوا بعنوان المقطع، اليوم عندنا طريقة زيادة متابعين الانستغرام. طبعا يا اخوان الطريقة هذه جدا سهلة وما تحتاج منك اي حساب وهمي وما فيها اي صعوبة. طبعا من البداية راح تخش على هذا الرابط، راح تلقاه بالوصف، تدخل عليه بهذا الشكل. بعد كذا تروح عند الخيار الثاني اللي هو IG tools free tools، هذا هو. بعد كذا تختار الخيار الاول هذا اللي هو حق الولد. بعد كذا تنزل تحت، تروح عند username or link وتحط ال username حق حسابك، وهذا طبعا ما تقدر تغير فيه. طبعا راح يديك 50 متابع، تسوي send. الان تنتظر 15 دقيقة، وبعد ما تنتظر 15 دقيقة راح يجيك المتابعين. طبعا اهم شيء انك تكون بنفس الموقع ما تطلع منه. طبعا يفضل انك تفتح هذا الموقع على الكمبيوتر عشان تخليه على جنب وتنتظر لين ما يخلص. وزي ما تشوفون يا جماعة الخير، بعد ما انتهت ال15 دقيقة بدأوا يوصلون المتابعين، زي ما تشوفون هذول هم المتابعين، وبكل سهولة وبدون ما تسجل أي حساب. وبس لهنا وصلنا نهاية الشرح، أتمنى افدتكم اليوم. لا تنسون لايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. كان معاكم أبو شلو، في أمان الله.